تفتكروا حضراتكم كنت بجيب لحضراتكم صور لمترو القاهرة المرحلة الثالثة، وكنت بقول لحضراتكم ان مترو الاسكندرية هيبقى نفس المنظر ده يا جماعة، والشكل المتوقع لمترو الاسكندرية هيبقى زي مترو القاهرة. ده الكلام ده من سنتين، والحمد لله يا جماعة الكلام ده اليومين دول بيتقال ان مترو الاسكندرية هيبقى شبيه لمترو القاهرة المرحلة الثالثة. فالحمد لله كل معلوماتنا صحيحة واحنا صادقين معاكم، ويا رب اكون عند حسن ظنكم. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده فيديو يا جماعه هنتكلم فيه عن مشروع مترو ابو قير. واحنا الحمد لله من سنتين ونص تقريبا او اكتر كنا بنتابع لحضراتكم مشروع مترو ابو قير، وبنقول لحضراتكم كل الاخبار وكل المعلومات اللي تخص مشروع مترو ابو قير. يعني انا كنت بقول لحضراتكم معلومات محدش كان يعرفها. فالحمد لله يعني انا لو تفتكروا عملت فيديو وقلت لحضراتكم مسار مشروع مترو الاسكندريه، الاماكن السطحيه والاماكن العلويه. قلت لكم هيجي من محطة مصر لحد قبل الدهرية بحاجات بسيطة سطحي، بعد كده علو لحد بقى بعد محطة توسن على كوبري بطوله 14 كيلو، بعد كده لحد ابو قير بطول 1 كيلو سطحي. تمام. فالموضوع اتغير قريبا، وقلت لحضراتكم يعني المترو ممكن يبقى علوي من الدهرية لحد ابو قير. فالحمد لله يمكن احنا اكتر قناة قلنا لحضراتكم ووصلنا لحضراتكم معلومات عن مشروع مترو ابو قير. ودايما يا جماعه لو تفتكروا حضراتكم كنت بجيب لحضراتكم صور لمترو القاهره المرحله الثالثه، وكنت بقول لحضراتكم ان مترو الاسكندريه هيبقى نفس المنظر ده يا جماعه، والشكل المتوقع لمترو الاسكندريه هيبقى زي مترو القاهره. ده الكلام ده من سنتين، والحمد لله يا جماعه الكلام ده اليومين دول بيتقال بيتقال ان مترو الاسكندريه هيبقى شبيه لمترو القاهرة المرحلة الثالثة. فالحمد لله كل معلوماتنا صحيحة واحنا صادقين معاكم، ويا رب اكون عند حسن ظنكم. والنهارده يا جماعة جاي ومعايا معلومة جديدة وان شاء الله تفرح ناس كتير. بالنسبة للمساجد يا جماعة اللي هي طول مسار قصر ابو قير اللي هي هيتم ازالتها وكده، المساجد دي يا جماعة في مساجد هيتم ازالتها وهتاخد تعويضات كاملة، وفي مساجد هتاخد جزء من التعويضات. ايه السبب؟ السبب ان المساجد اللي هي هتاخد جزء من التعويضات دي هيتم ازالتها ويتم انشائها على احجام اصغر. يعني ان شاء الله هيبقى في مساجد على مسار مترو الاسكندريه ان شاء الله باذن الله، بس مساجد باحجام صغيره وفي اماكن يعني اماكن صحيحه باذن الله. وده بالنسبه للمساجد يا جماعه. ودلوقتي المسار النهائي لمشروع مترو ابو قير هيجي من محطه مصر لحد قبل الداريه بحاجات بسيطه سطحي، ثم يصبح علويا لحد ابو قير. هيمشي على كوبري من قبل الظهريه لحد ابو قير يا جماعه على كوبري ان شاء الله. فخلينا نشوف برضو الايام القادمه فيها ايه. ده اخر كلام اتقال عن مسار المشروع مترو اسكندريه، واي جديد باذن الله اقوله لحضراتكم. بس يا جماعه فحضرتك لو عايز تعرف معلومات كتيره عن مشروع مترو ابو قير يعني تابع القناه واعمل اشتراك ولايك عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. وعندنا فيديوهات يا جماعه داخل القناه، فيديوهات قديمه واخبار ومعلومات بتتم حاليا. تمام. سلام واشوف حضراتكم على خير.